سلام زينات، اليوم جيتكم بكبده مشرمله قايمة. يعني دام هذا زينتها بمعدنوس وعندي شطيطحه كبده كنت زينتها بحشيش مقطفه، راني درتها في القناة البنات تحبوا بالتفصيل. كما كتشوفوا كبده مشرمله لازم تحطوها في الفارينه وتنفضوها وتقلوها في الزيت سخونة. انا هنا درتها مباشرة، درت مغرفه صغيرة فارينه، عندي التوابل كروية، فلفل كحل، وعندي الدرسال، فلفل قناوات، ثوم وملح. قليتها وزدت لها زوج ملاعق كبار تاع الطرشي الاحمر، هي اللي تبنن الماكلة البنات. ولا ما عندكوش ديروا العكري، لازم يكون من نوعية مليحة. عقدتها بعد 15 دقيقة بالخل، ما زدت لها لا ما لا والو البنات. وهنا شطيتها كبده بعد ما الزيت سخن مليح، حطيت الكبده تاعي كي تقلات مليح البنات، حطيت الدرسه، الثوم، فلفل قناوه، الملح، وهنايا عندي كمون، فلفل كحل، وعندي حبيبه طوماطيش صغيرة رحيتها البنات مع زوج مكعبات طرشي الاحمر. خليتها تتقلى مليح ومرقتها بهذاك المهرس نص فنجان البنات، خليتها 15 دقيقة وقدمتها، تجي بزاف بنينه البنات وبصح.